السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه السلسلة على لادغيساج IPv4. غادي ندوزو لا دوزيام بارتي. في هاد لا دوزيام بارتي غادي نهضرو على لا سيغمونطاسيون دان ريزو. دونك شنو كنقصدو بلا سيغمونطاسيون دان ريزو؟ هي انني نشد واحد لو ريزو اللي لا طاي ديالو كبيرة فيه بزاف ديال لي زادريس IP، غادي نقسمو على بزاف ديال لي سو ريزو اللي لا طاي ديالهم صغيرة. دونك عندنا في الطريقة ديال التقسيم لو ديكوباج اون سو ريزو ا طاي فيكس. هنايا غادي نقسمو الريزو الكبير على دي ريزو اللي عندهم نفس لا طاي. هنا في هذه الحاله عندنا جوج ديال لي سيناريو، السيناريو رقم 1 والسيناريو رقم 2 غادي نهضروا عليهم اون ديتاي. من بعد غادي نشوفوا لو ديكوباج اون سو ريزو ا طاي فاريابل، يعني عندي ريزو غادي نقسمو على بزاف ديال لي سو ريزو اللي لي طاي ديالهم مختلفين ماشي بحال اي بيان سور من بعد غادي نشوفوا دي زيكزارسيس كوريجي. دونك نبداو بلو ديكوباج اون سو ريزو ا طاي فيكس. دونك هنايا باش نقرب لكم المعنى ديال لو ديكوباج اون سو ريزو ا طاي فيكس، هنا عندي ان ريزو باغ اكزومبل 192.168.1.0/24. هاد لو ريزو هذا الا قلبنا لا طاي ديالو غادي نلقاو بانها هي 2.8. علاش؟ حيت عندي 8 ديال لي بيت في لابارتي اوت، يعني 2.8 هو العدد ديال لي زادريس اي بي ديسپونيبل هنايا بما فيهم لادريس ريزو ولادريس دو ديفيزيون. دونك هنايا الا بغيت نقسم هذا الريزو على جوج ديال لي سو ريزو خاص تكون لا طاي ديالهم 128 بجوج، و 128 هي 2.7، وبالتالي غادي نهز واحد البيت من لابارتي اوت غادي نزيدو في لابارتي ريزو، غادي يبقاو عندي 7 ديال لي بيت في لابارتي اوت، وواحد البيت غادي يتزاد في لابارتي ريزو. هذاك لو بيت اللي غادي يتزاد في لابارتي ريزو هو هذاك اللي كتشوفو بالصفر. دونك يا اما غادي تكون فيه 0 يا اما غادي تكون فيه 1. هادو هما الامكانيات اللي عندنا هنا، يا اما 0 يا اما 1. دونك في حالتي الا كان 0 غتكون لادريس اي بي هي 192.168.1.0، وإلا كان 1 غتكون لادريس اي بي هي 192.168.1، وهذاك لوكتي غتكون فيه 1 7 الأصفار اللي هي 128. اي بيان سور لو ماسك غادي يكون /25. علاش؟ حيت عندي 7 ديال لي بيت في لابارتي اوت، خدينا منها واحد البيت زدناه في لابارتي ريزو. دونك الا شدينا لو سو ريزو الاول اللي هو 192.168.1.0، هذا فيه 128 ادريس بما فيهم لادريس ريزو ولادريس دو ديفيزيون. دونك الا شديتو وبغيت نقسمو على جوج خاصني نلقى 64 ادريس. دونك 64 ادريس هي 2.6. دونك غادي نزيد ناخذ واحد البيت واحد اخر. ملي غادي ناخذو غادي يولي عندي لو ماسك /26، حيت كان عندي /25 زدت واحد البيت غادي يولي /26، هو هذاك البيت اللي كتشوفوه بالاورانج. دونك هذاك البيت يا اما تكون فيه 0 يا اما غادي تكون فيه 1. دونك الا شدينا لو ريزولطا فينال، دونك هذاك لو سو ريزو الاول قسمناه على جوج عطانا 192.168.1.0 الا حسبنا هذه كومبينير، والاخرى غادي تعطينا 192.168.1.64 لان جا الواحد في هذيك البلاصه، جات 0 اللي هي 128، واحد هي 64 و6 الاصفار موراها. دونك هذاك لوكتي 64 اي بيان سور /26. دونك الا مشينا نشوفوا لو دوزيام سو ريزو بغينا نقسموه بنفس الطريقه، عندنا فيه 128 الا بغينا نقسموه على جوج غادي نلقاو 64. دونك حيت لقينا 64 هي 2.6. دونك هنايا خدينا ان سول بيت من لابارتي اوت غادي نزيدوه في لابارتي ريزو. دونك هذاك لو بيت هو داك اللي كتشوفوا بالاورانج، ممكن تكون فيه 0 ممكن تكون فيه 1. دونك الا كانت فيه 0 ديجا عندي هذاك البيت اللي بالصفر فيه 1. دونك 1 0 و6 الاصفار هذه هي 128، والاخر عندنا فيه 1 بالصفر وواحد اللي بالاورانج دابا. دونك 1 1 و6 الاصفار هذه 192، وبالتالي هاد لو سو ريزو الجاوج غادي يعطيني جوج ديال لي سو ريزو 192.168.1.26 و 192.168.1.192/26. دونك هنا كما كتشوفوا قداش ما كان لو ريزو ديالي لاطاي ديالو صغيره قد ما كان لو ماسك كبير. دونك هادشي قلت لكم هنايا غير باش نقرب لكم المعنى. دابا غادي نخدموا بطريقه مبسطه باش نقدروا نديروا لو ديكوباج اون سو ريزو طاي فيكس. دونك شوفوا من هذا المثال هذا لادريس اي بي اللي عطاونا هنا هي 193.224.7/16. دونك قالوا لنا هنايا غادي نقسموا لو ريزو اللي كتنتمي له هاد لادريس اي بي على 7 ديال لي سو ريزو. بيان سور هنا 7 ديال لي سو ريزو قالوا لنا عندهم نفس لاطاي، يعني غادي نعطيهم نفس العدد ديال لي زادريس اي بي. دونك اول حاجه كنديروها هي كنحسبوا لادريس ريزو. دونك عندي تما /16. دونك لا بارتي اللي بالاحمر هي لا بارتي ريزو، لا بارتي اللي بالخضر هي لا بارتي اوت. دونك باش نحسبوا لادريس ريزو لا بارتي اوت كنديروا فيها اصفار. دونك غادي تعطينا 193.224.0.0. دونك ثاني حاجه كنديروها من بعد هو اننا نحسبوا لو نوفو ماسك، يعني الماسك الجديد. يعني ملي غادي نقسم هاد لو ريزو /16 على 7 ديال لي سو ريزو شنو هو لو ماسك ديال هادوك 7 ديال لي سو ريزو. دونك هنايا باش نعرف لو ماسك كنشد 7
كنأطرها بين جوج ديال لي بويسونس ديال جوج. دونك عندي 7 محصوره بين جوج أس جوج وبين جوج أس 3. كندير اكبر قطعا من جوج أس جوج واصغر من او تساوي جوج أس 3. دونك هنايا غادي نحتاج 3 ديال لي بيت، غادي ناخذهم من لابارتي اوت وغادي نزيدهم في لابارتي ريزو باش نقدر نمثل هاد 7 ديال لي سوريزو. لانه الا خديت قل، يعني الا خديت جوج ديال لي بيت ما يكفاونيش. علاش؟ حيت جوج ديال لي بيت ممكن نمثل بهم غير 4 ديال لي سوريزو وانا هنا عندي 7. دونك لو ماسك الجديد غادي يولي /16 وغادي نزيد عليه لو نومبر دو بيت اللي لقيت دابا دو لا بارتي سو ريزو اللي هو 3. غادي نلقى 16 زائد 3 هي 19. دونك لو ماسك الجديد هو /19. الا بغينا نحسبوه اون ديسيمال غادي نلقاو 255 3 د الوحدات 5 د الاصفار هي 224.0. نشوفوا لا بارتي سو ريزو باش نخرجوا لي زادريس ريزو ديال كل سو ريزو من هاد السبعه. دونك هنايا عندي لا بارتي ريزو الاولى اللي كانت عندي هي هذه 193.224، وعندي هنايا لا بارتي سو ريزو هي هذيك اللي بالازرق. خديت 3 ديال لي بيت من لا بارتي اوت وغادي نزيدهم في لا بارتي ريزو. هذوك 3 ديال لي بيت كنسميها لا بارتي سو ريزو، وهذيك هي لا بارتي اللي غادي ندير فيها لي موديفيكاسيون باش نقدر نخرج لي زادريس ديال هذوك السبعه ديال لي سو ريزو. دونك دابا غادي نخرج لي زادريس ريزو ديال هذوك السبعه ديال لي سو ريزو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبقى نموديفي في هذيك لا بارتي سو ريزو لي كومبينيزون بوسيبل في هذوك 3 ديال لي بيت اللي بالازرق. هو غتكون عندي 0 0 0. في هذه الحاله هذاك لوكتيل اللي بالاخضر كامل غادي يكون فيه 0، وبالتالي لادريس ديال السو ريزو الاول غتكون هي 193.224.0/19. لا دوزيام كومبينيزون اللي نقدر ندير في هذيك لابارتي اللي كتشوفوها بالازرق وكتكون هي 0 0 1. وإلا شديت لوكتي كامل دونك 0 0 1 5 د الاصفار هذه هي 32. دونك لادريس ريزو ديال السو ريزو الجوج غادي تكون هي 193.224.32.0/19. إلا دزت لو تخوازيام سو ريزو دونك لا كومبينيزون اللي غادي ندير تما هي 0 1 0، وإلا كملت ب5 د الاصفار هذاك لوكتي غادي يعطيني 64. دونك وبالتالي لادريس ريزو ديال سو ريزو الثالث هي 193.224.64.0. لا كاتريام كومبينيزون بوسيبل تما هي 0 1 1. نكمل ب5 د الاصفار، هذه القيمه ديالها اون ديسيمال غتكون هي 96. اذا لادريس ريزو ديال هاد لو سو ريزو غتكون هي 193.224.96.0. ونبقى غادي بحال هكا حتى كنوصل لا كومبينيزون فاش غادي يكون عندي 1 1 1 في هذيك لابارتي سو ريزو اللي هو اكبر قيمه عندي تما. وبالتالي هذاك لوكتيل اللي بالاخضر غتكون فيه 3 د الوحدات 5 د الاصفار، وهذه الا حسبتها اون ديسيمال غتكون عندي هي 224. وبالتالي لادريس ريزو ديال لو ديرنيي سو ريزو غتكون هي 193.224.224.0. دونك هنايا كما كتلاحظوا غادي يكونوا عندي 8 ديال لي سو ريزو او ماكسيموم. دونك منين جبت هاد 8 جبتها من هذيك 3 ديال لي بيت. علاش؟ حيت 3 ديال لي بيت ممكن يمثلوا 8 ديال لي سو ريزو. دونك لو نومبر ماكسيمال ديال لي سو ريزو اللي غادي يكون عندي هنايا هو 2 أس 3 اللي هو 8. انا محتاج غير 7 دونك كنخدم على 7. دونك غادي نبداو كل سو ريزو دابا غادي نخرجوا المعلومات ديالو. دونك بالنسبه لي سو ريزو اللي لقينا، دونك لقينا السو ريزو 193.224.0.0 32 0 64 0 96 0 128 0 160 0 192 0 224 0. كما كتشوفوا هنا اننا كنزيدوا ب لو با دانكريمونطاسيون هو 32. دونك غادي نحسبوا لا بروميير ادريس. دونك لا بروميير ادريس ديما هي لادريس ريزو زائد 1. دونك لا بروميير ادريس ديال الريزو الاول غتكون عندي هي 193.224.0.1. من بعد 32 1، من بعد 64 1، من بعد 96 1، من بعد 128 1، من بعد 160 1، من بعد 192 1، ومن بعد 224 1. دونك من بعد غادي ندوز نحسب لادريس دو ديفوزيون. دونك بالنسبه لادريس دو ديفوزيون ديال الريزو 0 غادي نخدم لادريس ريزو ديال الريزو رقم 1 باش نحسبها. دونك غادي تكون هي 193.224.32.0 ناقص 1. يعني غادي نشوف لادريس اللي غتجي قبل من 32 0. لادريس اللي غتجي مباشره قبل من 32 0 غتكون هي 31.255. دونك الا جينا نشوفوا دابا لادريس دو ديفوزيون ديال الريزو رقم 1 غادي نشوف لادريس ريزو ديال الريزو رقم 2 اللي هي 193.224.64.0 ونشوف لادريس اللي قبل منها، يعني غادي ندير ناقص 1. دونك 64 0 الا بغيت نعرف لادريس اللي قبل منها غتكون هي 63.255. لادريس دو ديفوزيون الثالثه غادي نشوف لادريس 96 0. الا شفت لادريس اللي قبل منها غتكون هي 95.255. لادريس دو ديفوزيون الرابعه غادي تكون هي 128 0 ناقص 1. دونك هي 127.255. بالنسبه
لادريس دو ديفيزيون اللي موراها. دونك نقدر نكون كنلاحظ هنايا واحد الملاحظه بسيطه، هو انني كنزيد ب 32 في لو دوزيام اوكتي. دونك هذه قاعده، كما زدت ب 32 في لو دوزيام اوكتي في لادريس ريزو نقدر نزيد ب 32 في لو دوزيام اوكتي في لادريس دو ديفيزيون. دونك بالنسبه لا ديرنيير ادريس القاعده هي لادريس دو ديفيزيون ناقص 1. دونك لو بروميي اوكتي كلهم غتكون فيهم 254. دونك 31 254 63 254 95 254 127 254 159 254 191 254 223 254 255 254. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لو ديكوباج اون سو ريزو اتاي فيكس السيناريو رقم 1. اللي ما فهمش ممكن يسول في ان كومونتير. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.